السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلاب تانية اعدادي. انا عملت الفيديو ده علشان اجاوب على اسئلة كتير قوي شفتها على الجروبات. المنهج صعب ولا سهل؟ طيب المفروض نبدأ مذاكرة من امتى؟ الحاجات اللي محتاجين نعرفها قبل ما ندخل تانية اعدادي. ان شاء الله هجاوب على اغلب الاسئلة دي. مبدئيا المنهج مش صعب بس مش سهل. المنهج محتاج حاجتين مهمين جدا. اولا نكون متأسسين كويس جدا في اولى اعدادي. يمكن حتى في الفيديو اللي انا كنت عملته من شويه اولى اعدادي كنت بقول ان منهج اولى اعدادي هو الاساس لتانية، هو الاساس لتالتة. لو اتأسست صح في اولى اعدادي هتبقى مستريح في تانية اعدادي، هتحب جدا منهج تالتة اعدادي. فاول حاجه ان احنا نكون متأسسين كويس جدا في منهج اولى اعدادي. تاني حاجه المراجعه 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 والحل الكتير، دول اللي هيخلونا باذن الله منهج تانية اعدادي يبقى بالنسبه لنا سهل ومش صعب. طيب يبقى احنا قلنا زي ما قلنا كده دلوقتي المنهج مش صعب بس مش سهل. منهج طويل محتاج مذاكره كتير. طيب لو انا جيت سألت وقلت ايه الاساسيات اللي انا محتاجها في تانية اعدادي علشان يبقى بالنسبه لي المنهج سهل. مبدئيا احنا عايزين نذاكر في شهر 8 لان المنهج طويل، فمش محتاج ان احنا نستنى كتير عقبال ما نبدأ، وتفاصيله كتير، فمحتاجين نذاكر بدري شوية علشان نقدر ان احنا نلم الدنيا ونعرف نراجع ونحل كتير. طبعا احنا عارفين ان احنا عندنا المنهج من السنة اللي فاتت ان احنا عندنا جبر وفي عندنا هندسة. الوحدة الاولى جبر معتمدة على منهج اولى اعدادي جبر جدا، يعني محتاجة اول حاجة لو انا هراجع الجبر محتاج حاجتين مهمين جدا. اول حاجة محتاج الوحدة التانية في جبر اولى اعدادي ترم اول، اللي هي كانت بتتكلم على ايه؟ لما يبقى عندي مثلا 3 س زائد 5 س اجمعهم ازاي؟ لما يبقى عندي 3 س في 5 س اضربهم ازاي؟ لان دوت هيبقى الاساس عندي. هنستخدم نفس الكلام بالظبط مع الجذور الحقيقية او العمليات على الاعداد الحقيقية، فهي نفس الفكرة. فانا لو فهمت انا هنا كنت بعمل ايه وهنا بعمل ايه، خلاص الدنيا بالنسبة لي بقت سهلة. كمان محتاجة ان انا راجع الوحدة الاولى في جبر اولى اعدادي ترم تاني، اللي هي كانت بتتكلم على ايه؟ لو انا عندي مثلا 3 اس 2 بكام؟ طب 3 اس 2 اس 3 بكام؟ طب لو 3 اس سالب 2 كانت بكام؟ الوحدة التانية عامة، الوحدة الاولى عامة نراجع عليها كلها. لو احنا راجعنا الوحدتين دول كويس جدا وظبطنا وبقينا نحل فيهم كويس، تأكدوا ان الوحدة الاولى جبر اللي هي اصلا لو جينا بصينا كده هنلاقيها 10 دروس، هلاقي الوحدة الأولى جبر بالنسبة لنا بقت سهلة وممتعة وما فيهاش تفاصيل كتير. طيب بالنسبة للهندسة، الهندسة بقى محتاجين نراجع فيها ايه؟ أول حاجة ودي أهم حاجة وما ينفعش ندخل تانية إعدادي وإحنا مش عارفينها، أول حاجة إن إحنا نبقى عارفين إزاي نكتب برهان وما نتعلمش في الاول. يعني احنا مش داخلين تانية اعدادي نتعلم ان احنا نكتب برهان، لا احنا لازم نبقى داخلين عارفين ازاي نكتب برهان، لان منهج الهندسة في تانية اعدادي هو اتقل منهج هندسة، اتقل من اولى اعدادي واتقل من تالتة اعدادي كمان. فلو انا عارف اكتب برهان صح هيبقى بالنسبة لي المنهج لذيذ. لو انا مش عارف اكتب برهان تتأكد ان اكتر حاجة هتعقدك واكتر حاجة هتبقى رخمة واكتر حاجة مش هتبقى طريقها هي منهج الهندسة في تانية اعدادي. فاول حاجه محتاجينها ازاي نعرف نكتب برهان. طيب تاني حاجه محتاجين نراجع على التوازي اللي هي حرف الاف، دي كانت بتبقى قد دي الزد، حرف اليو او السي ايا كان اللي بنقوله. تالت حاجه محتاجين نراجع على نظريات المثلث اللي خدناها، مجموع قياسات زوايا المثلث الداخله، نظريه فيثاغورس، وطبعا النظريه المشهوره جدا القطعه المستقيمه الواصله بين منتصفي ضلعين في مثلث، دي برضو محتاجين نراجعها. دي في الترم الاول اولى اعدادي، دي في الترم الثاني تاني اولى اعدادي برضو. بس دول لو احنا ظبطناهم كويس جدا دي ودي نضمن ان احنا يعني تقريبا نص المنهج بالنسبه لنا هيبقى لذيذ وما فيهوش حاجه جديده قوي وكاننا بنراجع بامثله زياده، وباقي المنهج ان شاء الله يبقى بالنسبه لنا سهل وبسيط. ان شاء الله انا هعمل فيديوهات تكون مبسطه فيها شرح المناهج
لتانية اعدادي، وفي نفس الوقت هعمل فيديوهات مبسطة للحاجات دي الاساسيات اللي احنا محتاجينها قبل ما ندخل تانية اعدادي. ولو في اي حد محتاج اي سؤال او محتاج حاجة تقدروا ان انتوا تبعتولي، وان شاء الله هجاوب عليكم. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتابعوني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.